In the name of Allah, the most merciful, the very gracious, dear secondary 3 students, welcome to a new episode of private lesson. أعزائي طلبة الثانوية العامة، النهاردة معادنا مع حلقة جديدة من حلقات المراجعة هنكمل فيها الفوكاب الخاصة بالوحدة الأولى. المرة دي احنا هنتكلم على أهم الفوكاب اللي جت في الوحدة عندي، خلاص؟ وهنتكلم على الجمل اللي جت عليها في كتاب المدرسة وموقع لونج مان. الكلمات قدامنا عندنا الثقافة العربية اللي هي Arab culture، كلمة بالإضافة إلى اللي هي as well as، ودي بيجي بعدها ing أو noun يا جماعة، دي مهمة جدا. attach يعني يرفق، believe اللي هي الإيمان، believe in believer in، career المهنة أو السيرة الذاتية السيرة المهنية، collection compete in لو في حرف جر، competitive اللي هو تنافسي حاجة تنافسية، confuse يعني يربك، confusion مربك، confusing مربك، confusion الارتباك. كلمة credit ليها معنى اللي هو الرصيد، وليها معنى كفيرب معناها يصدق أو يعتقد. customary يعني مألوف. customer اللي هو زبون، demand يعني يتطلب، develop يعني يطور أو يتطور، development اللي هي التطور، diplomat disability، earthquake establishment expert in on وat، fashionable fixed give a headache give experiences graduate in happy with. in 2 days طبعا احنا عارفين ان in واي مدة يعني خلال المدة دي. كلمة insistent يعني مصر، is interested in مهتم بيه، is made into يعني يتحول الى، lawyer literature modern pioneering يعني حاجة ريادية، poems postman ساعد بريد، publish respect يحترم، routinely secret secretarial متعلق بالسكرتارية، secretive كتوم، society مجتمع، spend time ويجي بعدها ing يعني بيقضي وقت يعمل حاجة معينة، style معناها يصمم سواء أزياء أو موسيقى، stylish يعني أنيق، take time يعني يستغرق وقت، till حتى أو لغاية ما حاجة تحصل يعني، type يعني يكتب على الكمبيوتر، unusual غير معتاد عكسها كلمة usual، win a prize يعني يفوز بجائزة، work as work as معناها يعمل في وظيفة، work for معناها يعمل لأجل. تعالوا نشوف الجمل اللي جت في كتاب المدرسة، وجمل كتيرة منها جت ثانوية عامة قبل كده، زي الجملة اللي قدامنا دي من الورك بوك وجت ثانوية عامة قبل كده. بيقول لي early black and white photos show people in old fashioned clothes. بيقول لي ان الصور القديمة الابيض واسود كانت بتظهر الناس دايما بملابس اكيد موضتها انتهت. I am old fashioned I use a pencil and paper. انا موضة قديمة بستخدم القلم الرصاص والورقة. My sister loves clothes and buy very fashionable dresses. اختي بتحب الملابس وبتشتري فساتين على الموضة، موضتها جميلة. Fashionable fashionable and modern are the opposite of fashionable أو old fashioned آسف من غير علامة الاستفهام الموجودة دي. يبقى fashionable and modern دول عكس كلمة old fashioned. The sun is at its strongest at midday. بيقول الجملة دي جت ثانوية عامة قبل كده، بيقول إن الشمس في قمتها خلاص بتبقى في منتصف النهار، كلمة midday. I have a 10-minute break for coffee at midday. طبعا خدنا في الشرح اللي فات ان هنا كلمة 10 minute طالما في هايفن مفيش اس هنا، طالما كلمة break كلمة مفرد يبقى هنا في او ان، تمام؟ يبقى I have a 10-minute break for coffee at midday. Midday is 12 o'clock in the day, midnight is 12 o'clock at night. يبقى منتصف النهار ده الساعة 12 الظهر، اما منتصف الليل 12 بالليل. I don't really have a routine during the holidays. جملة شبيهة دي جت في امتحان ثانوية عامة. أنا ما عنديش روتين يومي في الأجازات. Do you have a fixed routine؟ هل عندك روتين ثابت؟ بيقول لي جانا routinely checks her work which is why she does so well. بيقول لي إن هي بشكل مستمر usually checks her work دايما بتأكد أو بتراجع شغلها، وده السبب في ان هي بتأدي بشكل كويس. My friend won a prize in a poetry competition. صديقي فاز بجائزة في مسابقة شعرية. My friend and I are going to enter an athletic competition
We all hope to win something. أنا وصديقي أو أصدقائي وأنا داخلين مسابقة ألعاب قوة ونتمنى إن احنا نفوز بحاجة. When he was 7 years old, the writer won first prize in a poetry competition. فهمي gets his competitive personality from his father. بيقول إن فهمي حصل على أو ورث الشخصية اللي هي التنافسية دي أوكي من باباه. Who was another great athlete اللي كان رياضي عظيم. The verb is insist. الفعل اسمه insist يصر. أما insistent اللي هو مصر is the adjective. My publisher insists that I send everything as an email attachment. بيقول إن الناشر بتاعي بيصر إن هو الجمل دي من listening بيصر إن أنا أبعت له كل حاجة على هيئة مرفقات للإيميل. I sent an email with 2 attachments. They were photos of my friends. الجملة دي جت قبل كده. The noun is attachment. Attach is the verb. الاسم اسمه attachment مرفقات. أما كلمة attach فدي verb. The author's books are very successful. الجملة دي جت قبل كده. بيقول إن الكتب بتاعت المؤلف دي ناجحة جدا. So I think that he will easily find a publisher for his next book. بيقول إن هو بسهولة هيلاقي ناشر للكتاب الجديد بتاعه. بيقول لي his first short story published in 1925 established him as one of the great short story writers in the Arab world. هنا يا جماعة كلمة published دي إن شاء الله لها شرح لما نوصل relative clauses. المفترض هي كانت مكتوبة which was published أوكي فاتحذفت which was واتكتبت كلمة published. لينا كلام عليها إن شاء الله في وحدة relative clause. بيقول إن القصة الصغيرة اللي كتبها أو أول قصة قصيرة كتبها سنة واللي نشرت سنة 1925 رسخته كواحد من ضمن أعظم كتاب القصة القصيرة في العالم العربي. The person is a publisher. الشخص اللي بينشر هو ناشر publisher. أما publish is the verb. The establishment of his charity was chiefly to assist orphans. بيقول هنا إن تأسيس المنظمة الخيرية كان بشكل أساسي عشان يساعد الأورفنز اليتامى. My secretary types what I write onto the computer. السكرتيرة بتاعتي بتكتب اللي أنا بتكتب على الكمبيوتر اللي أنا بكتبه على إيدي. When I'm happy with يعني سعيد بي راضي عن what I have written لما بكون سعيد عن اللي أنا بكتبه أو راضي عن اللي أنا بكتبه my secretary types it onto the computer. السكرتيرة بتاعتي بتكتبه على الكمبيوتر. The noun is secretary. Secret and secretarial are the adjectives. Secret يعني سر. secretarial اللي هي حاجة مرتبطة بالإيه؟ بالسكرتارية. أوكي؟ دول إيه؟ دول مهمين. When he was a student, he could usually finish a short story in 2 or 3 weeks. احنا قلنا إن ومدة زمنية بعدها معناها خلال. Did you get confused? Get confused هنا أنت أنا بوصف مشاعرك أنت فعشان كده استخدمت كلمة confused. أما wasn't that confusing ودي جملة كانت في المنهج القديم هل ده مش مربك؟ The adjective is confused. Confuse is the verb أما confusion is the noun. Adjective يبقى confused. Confuse the verb معناها يربك. Confusion ده الاسم. That's very interesting. ده شيء شيق جدا. No, I only write novels. They take much longer. اتفقنا ان كلمة take يجي بعدها وقت معناها يستغرق. Take longer يعني يستغرق وقت أطول. Take much longer يستغرق وقت أكبر بكتير. I write an average of 1000 words a day. أنا بكتب متوسط 1000 كلمة في اليوم. I used a computer for a week but it gave me a headache. بيقول هنا أنا استخدمت الكمبيوتر لمدة أسبوع ولكنه سبب لي صداع. The time he had spent abroad gave him experiences he later used in his writing. هنا يا جماعة experiences معناها خبرات يبقى gave him experiences يعني اداله خبرات حياتية تجارب حياتية. أما الخبرة عموما فهي لا تعد experience. I spent 2 or 3 days checking the week's work. هنا spend يجي بعدها مدة ويجي بعدها الفعل في ing معناها يقضي وقت بيعمل حاجة معينة. يحيى حقي was one of the pioneers of modern Egyptian literature. يقول إن يحيى حقي كان واحد من ضمن الرواد في الأدب المصري المعاصر.
مجدي يعقوب was one of the first heart transplant pioneers. مجدي يعقوب كان واحد، دكتور مجدي يعقوب كان واحد من رواد زراعة أو نقل القلب، عملية نقل القلب. His pioneering style reflected his knowledge of the modern world. بيقول إن الأسلوب الريادي بتاعه أو الفريد بتاعه كان بيعكس المعرفة بتاعته بالعالم المعاصر. As well as being an important writer، احنا قلنا ان as well as يجي بعدها ing او اسم. هنا being an important writer he was an expert on the Arab culture. يبقى بالاضافة ان هو كان كاتب مهم، الا انه كان كمان خبير في الثقافة العربية. As well as writing his own novels، جت قبل كده الجملة دي، and stories. حقي also translated Russian, French, Italian and Turkish literature into Arabic. يبقى بالإضافة لكتابته القصص الخاصة بتاعته والروايات، إلا إن هو كان كمان بيترجم الأدب الروسي والفرنسي والإيطالي والتركي اللغة العربية. يحيى حقي was born in 1905 in سيدة زينب district of Cairo. الجملة دي جت قبل كده. يحيى حقي اتولد سنة 1905 في منطقة أو في حي السيدة زينب في القاهرة. يحيى حقي came from a poor district of Cairo. يعني يحيى حقي يعني اتولد في حي فقير في القاهرة. He graduated in law and worked for a short time as a lawyer. هو تخرج في القانون، graduate إن يتخرج في حاجة في كلية معينة. work for a short time يعني يشتغل لمدة صغيرة as a lawyer في وظيفة كذا. My brother wants to be a lawyer, so he graduates. When he graduates, so he is studying law at university. His first job was as a lawyer. In 1925, he began his career as a diplomat and he worked abroad for more than 20 years. سنة 1929 بدأ الحياة المهنية بتاعته كدبلوماسي واشتغل بره لمدة أكتر من 20 سنة. حقي always wanted to help poor and disabled people. كان دايما بيحب يساعد أو كان دايما عايز يساعد الفقراء والمعاقين. In 1955 he wrote a collection of short stories. كتب مجموعة من القصص القصيرة يعني about the poor and the disabled which won an important prize. وكتب عن الفقراء وعن المعاقين، والقصة دي أو مجموعة الكوليكشن ده اللي فاز بجائزة مهمة. Ali's cousin is disabled and cannot walk very well. طالما هو disabled cannot walk very well يعني cannot use part of his body، مش قادر يستخدم جزء من جسمه، هو disabled. فنقول Ali's cousin is disabled and cannot walk very well. Although نوال has a disability، على الرغم ان كان عندها إعاقة، she is very good at sports. هي جيدة جدا في الرياضة. My parents gave me a collection of modern short stories for my birthday. يعني والدي ادوني مجموعة قصيرة من القصص القصيرة في عيد ميلادي. The postman يعني ساعي البريد was made into a film. اتعملت فيلم. كلمة was made into يعني اتعملت على شكل فيلم in 1992. حقي wrote in a new way about the Arab society and customs in the 20th century. يعني كتب يحيى حقي بطريقة جديدة عن المجتمع العربي والتقاليد العربية في القرن العشرين. In my grandfather's village they still follow the same traditional customs that he used to follow when he was a boy. يعني في القرية بتاعت جدي ما زالوا بيتبعوا نفس التقاليد القديمة أو العادات القديمة اللي كان بيتبعها لما كان طفل. For Muslims it's customary to eat dates to break a fast. بيقول هنا بالنسبة للمسلمين من العادة أو من الطبيعي أنهم يأكلوا بلح أو تمر عشان يكسروا الفطار الصيام بتاعهم عشان يفطروا يعني. Yunus is a regular customer of that shop because he likes the service. بيقول إن هو زبون مستديم. Okay. حقي was also interested in the Arab language and he developed a new style of writing which is still respected today. بيقول إن يحيى حقي كان مهتم باللغة العربية وطور أسلوب جديد للكتابة ما زال يحترم حتى الآن. I really enjoyed this book. أنا فعلا معجب بالكتاب ده واستمتعت بالكتاب ده. It's written in a very simple style يعني مكتوب بأسلوب سهل جدا. Amr's early music is styled differently than that of his later years.
هنا كلمة ستايلد معناها اللي هو يألف أو سواء أو يعني موسيقى أو إيه أو أزياء مثلا. يبقى موسيقى عمرو الأولانية اتألفت أو اتعملت بشكل مختلف عن ما تلاها. Soha wears her mother's dresses in parties because they are still stylish. سهى ما زالت بتلبس فساتين مامتها في الحفلات لأن ما زالت على الموضة. Her artistic style has developed considerably since she began studying with us. بيقول إن طريقتها الفنية اتطورت بشكل ممتاز من ساعة ما التحقت بينا. He was a very strong believer in the power of books and supported many young Egyptian writers. هو كان مشجع قوي أو مؤمن قوي بقوة الكتب، وشجع شباب وساند شباب الكتاب المصريين. My mother has a belief that children learn best by playing games. بيقول ماما عندها belief يعني إيمان إن الأطفال بيتعلموا أفضل لما بيلعبوا games. حقي died in 1992. حقي مات سنة 1922 but is still thought of as the father of modern short story and the novel in Egypt. بيقول مات سنة 1992 وما زال يعتقد بأنه الأب الروحي للقصة القصيرة والرواية المصرية. بكده نكون وصلنا لنهاية الحلقة دي. أتمنى الناس تكون استفادت. الناس لو ركزت في الحلقة دي وبدأت تحل إن شاء الله الأمور بالنسبة لها تبقى أحلى أو أفضل إن شاء الله بإذن الله. إحنا لينا حلقة كمان في الفوكابيولاري هنتكلم على أو هنحل مع بعض التمارين اللي جت في كتاب بيت باي بيت. هما تمارين كتير شوية بس الناس إن شاء الله هتعرف تحلهم كلهم. شكرا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.